ابوي عراقيين احنا. شنو اغاتي؟ اكو شاي يمكم؟ اي عندنا. شاي شنو؟ ايراني وعراقي وكعب. انت توزع يعني؟ بصاري؟ بفلوس؟ لا. لا ادفع فلوس. لا مو بفلوس. لا ادفع. اقول لا مو فلوس احنا يعني ماكو. انا ادفع 1000 دينار. والله والنعم. يمني والله والنعم. تعرف اليمن؟ إيه، شنو تعرف فيه؟ خوش زين. تعرف اليمن؟ شوف هاي جابت لك هدية. يعني تعرف اليمن. شنو لك ايه؟ شنو؟ شنو هذا خنجر؟ ما انا ما اشرب شاي. لا عرفناك من الخنجر. تعرفونه يعني؟ شو تعرفوا باليمن؟ لا ما يطلع. هاي الزوار ها. قواكم الله، كيف الاحوال؟ الله يعطيكم العافية. هاي يشربون شاي بمصاري بفلوس. لا بدون. فلوس؟ بدون. ممنوع؟ لا ممنوع. شايفين هاي مجانا كل شيء. ايه كل شيء مجانا. الله ياجركم ويتقبل اعمالكم ان شاء الله. يعني وكيف عرفت اليمن؟ من هذا الخنجر. عرفتم الخنجر. ايه. شو رايك باليمن؟ خوش زلم. خوش زلم ها؟ الله ياجرك ان شاء الله. تفضل سيد علي.